دجاجه ديزوسي محمره محشيه فيوندا شويه البيض مغلي كارثه. هنا عندي مجموعه توابل، نسكرفج عليهم شويه توم، زيت الزيتون، وندير 2 مغارف كبار من لاصوص الا الجيريان مليحه بزاف لي مارينا تاع البولي. نخلط مليح وندير الدجاج تاعي ديزوسي لا مارين نخليه يريح واحد 6 سوايع هكذا. نفرسي هذوك بشويه فيونداشي فيها بصل توم محفف الكحل، ندير طبقه هكذايا ومن بعد 4 حبات تاع بيض مغلي. وين تبدا الدجاجه وندورها كومبلي على روحها، نجيب سيلوفان ما كان نخيطوها كامل، نجيب سيلوفان ندورها على السيلوفان مليح، ومن بعد نزيد ندورها على الالومنيوم ونحطها في صينيه نديرها المسخون ندخلها طيب بواحد الساعه ونص راهي طيبه. دركا في مقله نجو نبريباريو لاصوص تاعها. عندي شويه الزبده ونحط البصل مقطع صغير مع الشامبينيون صوطيهم مليح حتى يدبالو. شويه ملح فلفل الكحل لا كريم فريش نقص لهم للنار نخليها تعقد وراهي واجده. نقطعها دوكا الدجاج تاعي دي روندان نقدمو مع شويه بطاطا صوص وبصحتكم. بسم الله. يبارك محمر.